خوتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لكم، تحياتي للمغاربة فين ما كانوا، داخل الوطن وخارج الوطن. هي الحاجة اللي كبنادم كيبان علينا بها وكيقول كذا كذا. هي شوف سبحان الله، فيسبوك حور كان كيحفر واحد البير وصل 120 متر هو يجبر فيه النفط، طلع بترول واحد وهو حقيقي. هو الفيديو هذا، شوفوا معايا الفيديو، داكشي حقيقي. وراه démarra به الموتور، démarra الموتور باش كيحفر السولدار، و démarra التراكتور. واصلا بإذن السلطات وراه جاو الناس خبراء اللي كيعرفوا جبروا داكشي، يعني واد ابار من النفط في هذه المنطقة هذه. تحياتي لكم وبارطاجيو هذا الفيديو، بارطاجيوه بارطاجيوه، خليونا شي like، شي تعليق زوين باش هادشي كامل على حساب. والسلام عليكم ورحمة الله. فضيحة هذيك. هذه كتقبى تقبى. سخونة محمد. لا لا، ما كاينش. هو راه سخون. سبحان الله. معليش، تبي كلها عين. شربوا الماء دابا، تقول لا تشربوا الماء. المطر هاد جوا جوا.